الشاعر رحيم الغراوي يتفضل مشكورا. أخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من أخلاقي ما يجوز أصعد قدام هاي الأساتذة الكبار، لكن احتمال صار خادم. أحب أحكي أول هوسة إلى من خان العراق. جبتهم بيدك انت وقلت شعلي، جبتهم بيدك انت وقلت شعلي، وصحت يا اهل الجنوب والخوة حنية. جبتهم بيدك انت وقلت شعلي، وصحت يا اهل الجنوب الخوة حنية. فزعنا لك وجينا بفزعة شيعية، وهدينا وماوك لاقانا، هدينا وماوك لاقانا، هدينا وماوك. وحق حرقة سعد من قال شو مسوي. وحق حرقة سعد من قال شو مسوين، ما صيدا بالمطفحات اصيد الراجسات بطين. الله الله الله. مسوين شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى. وحق حرقة سعد من قال شو مسوين، ما صيدا بالمطفحات اصيد الراجسات بطين. وما احكي التسم عن الناس اسولف بالتشوفه، فاله الهوس عد من طب ميدان، احس الروح داخل ثورة العشرين. فاله الهوس عدي، فاله الهوس عد من طب ميدان، واحس نروح داخل ثورة العشرين. والطوب يطق واحنا فاله، والطوب يطق هلا، واحنا فاله والطوب يطق. اذا مو ماي سيد ابو ذي عاد براحتك. ماشي. نعرف الملح فوق الزاد يا الراش، وصديج الجرح رشه وحيل هضيم الراية لو بجفوف يا الراش، يشد والشيخ واقف بالثنية. إذا مو ماي خادم نعرف الملح فوق الزاد يا الراش، وصديج الجرح رشه وحيل قباح الراية لو بجفوف يا الراش، يشد والشيخ واقف بالثنية. إذا مو ماي يمك يا صديج تغص، نعم صح، واقعد بالطرف ولو انت موش استاذ، ما متوازي تقعد من تطب النص. ترى اللي يقعد صدر وتوسط الديوان اكيد يصير بعقول الزلم والفص، ويظل يورش الطب والطلع. من يحكي شنو يقول شي يسولف سوالف ما لحد قبص، وبد مالك مهابة ولا وجه محبوب، إذا تنشد بي ومن النشد تمرص. سمكة بساجي انت تصير تنكض بالجفوف بساعة، ما يحتاج فالة وشص. سمكة بساجي انت تصير تنكض بالجفوف بساعة، ما يحتاج فالة وشص. اربط وراها الثانية. اضوج من الرجل يا ناس، اضوج من الرجل يا ناس اذا لما انتطق يشرد، واموت من التحشمه بضيج وبسد العبا يقعد، واغم الزلمه وقت الضيج لو حدر الزلم يلبد. اريد انا اللي يردها مربع ومستانس من يهد، واكره زلمة المنقود عيبه وقام بعيوب الزلم ينقد، واكره على راسي. اضوج من الرجل يا ناس اذا لما انتطق يشرد، واموت من التحشمه بضيج وبسد العبا يقعد، واغم الزلمه وقت الضيج لو حدر الزلم. اريد انا اللي يردها مربع ومستانس من يهد، واكره زلمه المنقود عيبه وقام بعيوب الزلم ينقد، واحب المن يجي خطار يوقف وقفه بالديوان ما يتعايز ويركد، واموت من الخطاها وهو صار سنين ترى منيشن عليها بزغره ومسدد. هيت ترجف بيده شو يسوي؟ يطق روح. هيت ترجف بيده. اهل الجنوب الخوة حنية جبتهم بيدك انت وقلت شعليه، وصحت يا اهل الجنوب الخوة حنية فزعنا لك وجينا بفزعة شيعية وهدينا وماوك، لاقانا هدينا وماوك، لاقانا هدينا وماوك. وحق حرقة سعد من قال شو مسوي؟ حلو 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 حلو. وحق حرقة سعد من قال شو مسوين؟ ما صيدا بالمطفحات اصيد الراجسات بطين. الله الله. مسوين داخل ثورة 20 والطوب يطق، واحنا فالة والطوب يطق، هلا واحنا فالة والطوب يطق. إذا مو ماي سيد أبو ذي عادي براحتك. ماشي. نعرف الملح فوق الزاد يا الراش، وصديج الجرح رشه وحيل، هضيم الراية لو بجفوف يا الراش، يشد والشيخ واقف بالثنية. إذا مو ماي خادم نعرف الملح فوق الزاد يا الراش، وصديج الجرح رشه وحيل، قباح الراية لو بجفوف يا الراش، يشد والشيخ واقف بالثنية. إذا مو ماي. والشاعر رحيم الغراوي يتفضل مشكورا. أخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من أخلاقي ما يجوز أصعد قدام هاي الأساتذة الكبار، لكن احتمال صار خادم. أحب أحكي أول هوسة إلى من خان العراق. جبتهم بيدك أنت وقلت شعلي، جبتهم بيدك انت وقلت شعلي وصحت. اذا مو ما يمك يا صديق تغص. نعم صح. واقعد بالطرف ولو انت موش استاذ، ما متوازي تقعد من تطب النص. ترى اللي يقعد صدر وتوسط الديوان. اكيد يصير بعقول الزلم والفص، ويظل يورش الطب والطلع. من يحكي شنه يقول؟ شي يسولف؟ سوالف مال حد قبص، وبد مالك مهابة ولا وجه محبوب، إذا تنشد بي ومن النشد تمرص. سمكة سمكة بساجي انت تصير، تنكض بالجفوف بساعة، ما يحتاج فالة وشص. سمكة بساجي انت تصير، تنكض بالجفوف بساعة، ما يحتاج. شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى. وحق حرقة سعد من قال شو مسوين، ما صيدا بالمطفحة تصيد الراجسات بطين، وما احكي اتسم عن الناس، اسولف بالتشوفه. فاله الهوس عد من طب ميدان، احس الروح داخل ثورة العشرين. فاله الهوس عدي، فاله الهوس عد من طب ميدان، واحس نروح.